شو الأسباب اللي خلت برنامج المخيم الأقوى يفشل فشل ذريع ويكون من أسوأ البرامج اللي انعرضت على شاشة ألان تي في؟ وإذا حابب تعرف كف الفيديو للآخر وما تنسى الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس، وبدي عزبك خي سكالوب على طريقك ولع للانترو. الفكرة انه المخرج بيكون قاعد بامان الله عم بأرجل وفجأة بيمرق عصفور وصار اللي صار، وبيطلع بفكرة المخيم المخيم الأقوى. فاختار مقدمة البرنامج باميلا كواس. هلأ باميلا يعني وهي عم تحكي بتحس حالك عم تسمع روبرت، يعني سلو موشن، شيء مش طبيعي. بس قال لك يلا انه عندها مليونين متابع بيمشي الحال، الجماهير اللي عندها المحبين لإلها رح يغضوا النظر، ما حيعلقوا على الموضوع. وبعد ما شفتوا الشيء هون المصايب، اختاروا 10 أشخاص ليشتركوا بالبرنامج، وأول حلقة كانت عبارة إنه يحكوا عن إنجازاتهم، وتقول يا لطيف إنه هن اخترعوا الذرة، والأحلى من هيك بيقولوا عن حالهم المشاهير وهن ما خصهم بالشهرة أبدا. وصلنا للزبدة، المشكلة الكبيرة اللي خلت البرنامج يفشل هي التمثيل. وإذا بتلاحظوا الفيديوهات اللي نزلوها على التيك توك مبينة واضحة مثل عين الشمس إنه تمثيل، ويا ريت بيعرفوا يمثلوا. أنا متأكد بينهم وبين حالهم بيقولوا يا ريتنا ما فتنا بهيك تجربة لأنه كانت فاشلة. وإذا بدك تقيم هيك برنامج من 10 بتعطيه 0.0001 من 10 للأسف.